حبابة اختي، اعطيني فره. ليش حتى اعطيك فره؟ انا مو زين دا اوصلك للمدرسة بدون فلوس وصار الساقه مالتك؟ لا، ليش؟ هاي لو غيري، هاي لو امي. شو سويت بيك؟ كل يوم تاخذ 5000 منك. درباش درباش، للدعميات سيارة جدتي. لا لا. هاي لو من خطيبك تعطي سيارة على السريع بدون تاخر. طبعا، غير هو امي. إيه، أموري. غير هو حياتي. حياتي. غير هو ظل. عمري. ظل ظل. انزل بسرعة، انزل، خذ لك تاكسي وادفع فلوس وقاها. يما، راح اشوف حبيبي واخيرا. شلونك حياتي؟ تمام الحمد لله، مشتاق لك ولو تأخرت على البيت. أنا أشواق. شلونك ويا السياقة؟ والله الناس تعبت قلبي. شبيهم؟ بصات تعبت قلبي. سلامة قلبك. يتحاشون بي، عبالك أول مرة بنية تصعد بي ام، ما أدري ليش. طبعا فدوة كل بنات العالم. أنا جامعة أبو بنيتي حلوة بعينك. القرد بعين خطيبة غزال غزال، okay. شنو قصدك يعني أنا قرد؟ حياتي. وين الفصل؟ وين الجمال؟ موجودة موجودة، بس هذا الجبار اللي بداخلي شوية طلع، آسفة. بس يعني شو زايد عن اللزوم؟ انا شقاي زفر والله. انا شقاي زفر، ليش يمه؟ لان عندك بي ام تتفلسفين براسي؟ لا حياتي تتفلسف. المهم صاير رجال براسي. المهم عيني، انا ترى كانت عندي سايم كنت بقدك. وش بك من اخذتني حافي؟ انا من اخذتش حافي مو؟ اي، كل يوم انا اوصلك لاي مكان تريده وتخابرني، يلا حبيبتي تعالي، يعني تخاطبني بس على مود البي ام؟ ما عاجبك؟ يلا انزل انزل انزل، يلا انزل. اكو واحد يجي يسد الباب؟ ابن الفقر، ابن الفقر، شنو هاي سترتك؟ هاي سترتك جايبها من البالة، صاير براسي عود خطيب مثالي. الباب.